أهلا بك أحمد من جديد من هنا من محافظة البحر الأحمر. هذه المحافظة التي استقبلت صباح اليوم السيد الوزير والمهندس هشام عرفات وزير النقل، وبالتأكيد كان في استقباله سيادة اللواء أحمد عبد الله محافظ البحر الأحمر. في هذه الزيارة استهلت بافتتاح مبنى ركاب أولا في مدينة الغردقة، هذه هي المدينة الأجمل بالطبع في هذه المحافظة. أما الآن جئنا إلى هذه المحطة الهامة لتدشين ووضع حجر الأساس لإنشاء محطة متعددة الأغراض كما ذكرت في فحوى الخبر. معي الآن مباشرة على الهواء المهندس هشام عرفات. أرحب بك مجددا معالي الوزير، وايضا معايا سياده اللواء احمد عبد الله محافظ البحر الاحمر. اهلا بحضرتك. كل سنه وانتم طيبين. اهلا وسهلا. اسمح لي ابدا مع معالي الوزير. سياده اللواء، معالي الوزير، هذه المحطه اللي حضرتك دشنتها مع سياده المحافظ منذ قليل هي محطه بالتاكيد حلم كما اشار سياده اللواء ابو سنه منذ قليل. ما المنتظر من هذه المحطه وهتستغرق وقت قد ايه ان شاء الله؟ لا، هو منتظر من المحطه دي كتير. يعني احنا بنتكلم على مشروع ضخم جدا اسمها محطه متعدده الاغراض اللي هي مالتي بيربز. دي المحطه دي بتشمل حاويات وبتشمل بضائع عامه، جنرال كارجو كونتينرز. يعني احنا النهارده لما بنيجي نتكلم على البضائع عامه في العالم كله دلوقتي ابتدت تتاخد شكل محواه. يعني كل البضائع دلوقتي بقت كونتيند، يعني لازم تبقى في شكل او معظمها دلوقتي في شكل حاويات. الحاويات ديت ليه؟ انه بيحافظ على البضاعه وبيبقى في سهله المناوله عن البضائع العامه. ان عندنا منطقه دلوقتي صناعيه كبيره جدا هتبقى مبنيه ورانا، اللي هي منطقه المثلث الذهبي. عندنا بنتكلم على مشروع فوسفات او ترطور باعاده احيائه من جديد. بنتكلم على سكه حديد هتبتدي تمتد، هتخش لحد منطقه مينا السفاجه بحيث اننا نحيي هذا الخط القديم. النهارده بنتكلم زي ما اللواء هشام قال من شويه، قال كلمه مهمه قوي ما اعرفش، اتمنى يكون الساده الحضور كله خد باله منها. احنا بنتكلم على ان بننظر الى مينا السفاجه هتبقى هي النافذه للتجاره اللي جايه من الشرق ان شاء الله تخش على منطقه افريقيا كلها. فاحنا بنتكلم على محطه في منتهى الاهميه وليها اهميه استراتيجيه كبيره جدا لمصر وللمنطقه العربيه، منطقه افريقيا كذلك، بالاضافه الى الموضوع احياء السكه الحديد. فهذا ان هو احنا مش هنقدر نحقق هذا المفهوم بقى ان هو يبقى هب للمنطقه من غير السكه الحديد. طيب تفاصيل المحطه دي ايه؟ المحطه دي بتتبني على مساحه 500,000 متر مسطح، بتشمل ارصفه قد تصل الى 2 كيلو ان شاء الله بغطس 17 متر للكونتينر عشان يستقبل اكبر الميجا فيسلز. يعني احنا النهارده في فيسلز او عندنا سفن بتصل الى حوالي 22,000 20,000 22,000 حاويه. فالنهارده لازم يبقى الارصفه اللي احنا هنصممها تتحمل او تستقبل الحمولات الثقيله دهيت جدا. بالنسبه للارصفه اللي هي هتخدم على الجنرال كارجو هتبقى في حدود 14 متر غاطس. بنتكلم على ارصفه طولها حوالي 2 كيلو مع انتهاء المراحل المحطه. احنا هنبتدي ب 800. ال 800 متر دول هيدوني حوالي 850,000 حاويه في السنه. مقدر ان شاء الله مع انتهاء المشروع بالكامل تصل الى 5 مليون حاويه. المده التنفيذ احنا بنتكلم في 3 سنين ان شاء الله كمرحله اولى. اول ما المشروع يبتدي يتحرك على طول المراحل الثانيه هتولى تباعا. الاهم بقى من كده ان احنا عندنا منطقه لوجستيه حوالي 1,000,000 متر مسطح. المنطقه اللوجستيه دي اللي هي في المنطقه الخلفيه للمينا، ودي مهمه جدا انها بتدي يعني اول حاجه بتولد فرص عمل عاليه جدا. لان حقيقه المحطه اللي احنا هنبنيها برضو عايز اقول انها هتخش جيل الحديث جدا او الجيل الثالث في المحطات اللي هي بتبقى فولي اوتوميتد. يعني او ان شاء الله بنحاول نخليها بحيث ان احنا يبقى الهاندلنج او المناوله سريعه جدا وفي العنصر البشري فيها بيبقى قليل. فهي حقيقه المحطه دي هتحقق لنا النظره بتاعتنا اللي احنا نبقى محطاتنا تبقى محدثه طبقا للي احنا بنشوفه في العالم دلوقتي. الحاجه الثانيه والاهم ان احنا زي ما قلت لك هنربط مع السكه الحديد
فهنبقى حتى هنستخدم اللي هي بنسميها نقل متعدد الوسائط باسلوب مختلف برضو عن المحطات اللي شغاله حاليا. الاهم بقى من كده لو نتكلم على المنطقه اللوجستيه المليون متر دي، هيبقى فيها صناعات وتعبئه وبراندنج. اللي احنا طالما احنا عندنا منطقه صناعيه كبيره، يبقى لازم يكون عندنا منطقه لوجستيه محترمه. واخد بالك؟ شكرا. سيادة اللواء، أنا بداية بعتذر لحضرتك على الإطالة، ونحن هنا نتحدث عن تكلفة إجمالية 450 مليون دولار على هذه المحطة الهامة. حضرتك يعني خير من يحدثنا على تفاصيل هذه المحطة وما هو المستهدف أيضا من هذا المشروع الهام. شوف يا فندم، علشان كنا نحقق الحلم كان لازم الأول نفك التشابكات اللي موجودة على هذه الأرض، لأن الأرض دي ما كانتش أرض فاضية. الأرض دي موجود عليها محجر بيطري، موجود عليها مباني بتتبع ميناء أبو طرطور. فكان دورنا إحنا كمحافظة إن إحنا نفك هذه التشابكات علشان نخلي كل هذه المنشآت وننشئ منشآت بديلة لها، ونسلم الأرض خالية تماما لهيئة موانئ البحر الأحمر. ولكن أنا يمكن نتيجة خبرتي السابقة كمحافظ بورسعيد وأعلم تماما قيمة وقدر أرصفة ومحطات تداول الحاويات وخلق فرص العمل بالآلاف في هذا النشاط، هو ده. ومن المنظور لمحافظة البحر الأحمر والمشروعات القومية، وبعد ما أصدر سيادة الرئيس قراره بتشكيل الهيئة العليا لتنمية المثلث الذهبي، فكان لازم كلنا كجهات حكومية نتكاتف ان احنا فعلا نسرع الخطى لإنشاء محطة تداول الحاويات بالمنطقة اللوجستية اللي فيها. والحمد لله نجحنا ان احنا فعلا نحقق الصالح العام. ويمكن النهاردة بنحط حجر الأساس، ويمكن اتفاقي مع معالي الوزير هنرفع كفاءة خط السكة الحديد علشان يبقى عندنا بقى نقل البحري موجود، النقل بالسكة الحديد موجود، النقل البري موجود، مناطق اللوجستية موجودة. ويمكن انتوا تابعتوا معانا محطات الركاب ومحطات الشاحنات. بنبني منظومة جديدة يا فندم، لأن ميناء سفاجة هيبقى هو الهب أو الميناء المحوري في البحر الأحمر. بالمناسبة لو أي رحلة جاية من شرق آسيا وفي كونتينر، أقرب ميناء ليه هينزل على ميناء السخنة أو يطلع على ميناء شرق بورسعيد. إنما بالمنظر ده لو كانت الكونتينرز دي فيها حاجات تخص المثلث الذهبي اللي هو قاعدته سفاجة القصير، هيبقى هذا الميناء وهذا الرصيف هو اللي هيستقبل هذه الحاويات، بدل ما كانت تطلع على السخنة وترجع بالطريق البري تجينا هنا. فدي منظومة متكاملة، كلنا كأجهزة دولة حطينا ايدينا في ايدين بعض. والنهاردة الحمد لله بنحتفل بوضع حجر الأساس. 450 مليون دولار تكلفة يعني هذا بالظبط يا فندم، هيخلق آلاف فرص العمل المباشرة، وثلاث أضعافهم أو 4 أضعافهم من العمالة غير المباشرة. سيادة اللواء، لو سمحت لي حضرتك، يعني في ظل الأخبار التي تتوارد حول استئناف الرحلات الروسية، تعلم يعني بالتأكيد وكما يعلم أي من المشاهدين الآن، محافظة البحر الأحمر وتحديدا مدينة الغردقة مقصد هام جدا للسائحين، ليس فقط الروس ولكن السائحين عموما. وجدنا منذ تواجدنا، يعني لاحظنا منذ تواجدنا بالأمس هناك حركة سياحة ربما انتعشت مرة أخرى في الفنادق بالأمس وفي هذه الفترة. ما هي الاستعدادات في حال عودة مرة أخرى السياحة الروسية هذا الشهر كما أشارت بعض الأخبار الروسية؟ شوف يا فندم، اللي انت شفته ده يمكن حاجة خاصة، ولكن نحن لم نستعيد السياحة بمعدلاتها الطبيعية حتى الآن. ماشي يا فندم؟ أما الاستعدادات مطاراتنا بشهادة كل الوفود الأجنبية اللي جت عملت المراجعات في مطاراتنا، سواء كتريننج للأفراد سواء كأحدث معدات موجودة في مطارات العالم احنا عاملينها. التأمين الداخلي على أقصى درجة، الفنادق بدأت تعمل أبجريد وتطوير ورفع كفاءة وتحسين خدمة. احنا فاتحين أذرعنا لأي حد يجي لنا يا فندم، اللي يجي بنقول له ويلكم، بنقول له أهلا بيك.
بالتوفيق يا فندم، وانا بشكر حضرتك شكرا جزيلا. شكرا. اذا مشاهدينا الكرام من هنا من محافظه البحر الاحمر كنت معكم من منذ قليل مع سياده الوزير المهندس هشام عرفات الذي يزور هذه المحافظه لتفقد عدد من المشاريع وايضا وضع حجر اساس لمشروع ربما هام جدا ستشهده البلاد الفتره القادمه. وكما تحدث معنا ايضا سياده اللواء احمد عبد الله محافظ البحر الاحمر حول هذا المشروع وايضا حول الاستعدادات النهائيه لاستقبال عدد من السائحين وخاصة الروس في ظل الأخبار التي توردت حول استئناف حركة السياحة الروسية المصرية مرة أخرى. الآن الكلمة تعود مرة أخرى إلى زميلي العزيز أحمد بالاستوديو. شكرا جزيلا لك إبراهيم عزت منضما إلينا على الهواء مباشرة من سفاجة، حيث جملة من المشروعات التي تفقدها وزير النقل الدكتور هشام عرفات ومحافظ البحر الأحمر اللواء أحمد عبد الله، فضلا عن حضوره على الهواء مباشرة وضع حجر الأساس لمحطة متعددة الأغراض تابعنا مزاياها ومآثرها حسبما أبان بها وزير النقل الدكتور هشام عرفات. أشكرك شكرا جزيلا حتى الساعة إبراهيم عزت منضما إلينا على الهواء مباشرة، شكرا جزيلا لك.